السلام عليكم ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير وفي صحه. انا راني غايه الحمد لله. ابار الروطه اللي راني نديرها لكم سمحوا لي عليه وصاي. بالنسبه للعيد قرب ان شاء الله يدخل علينا بالصحه والهنا. بغيت نشارك معكم تشارك بيان سور كاع تعرفوا تشارك، يعني ديجا درتها على طريقه زمان كما راكم تشوفوا هنا لي زانغريديون تاعنا. عندنا 3 كيلات تاع فرينه تكون نوعيه جيده، من الاحسن تكون نوعيه اللي تخدموا بها الكاطو. عندي كيلة تاع السمن، عندي بيضه كامله، رشه ملح، ومغرف صغيره تاع خماره الحلويات. ونبدو نخلطوا في لي زانغريديون تاعنا. بيان سور البول اللي عبرتو به الفرينه تعبروا به المايزينا، اوكي، عبروا به ثاني المايزينا. هنايا عندي خليط ما بين الماء والمزهر باش نلم به العجينه تاعي. هذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه ونبداو نشكلوه في التشارك تاعنا. بالنسبه للعقده اللي نديرها، بيان سور عندي هنايا اللوز كما تقدروا ديروا معاه الكاوكاو. عندي 3 كيلات تاع لوز ولا بالكيسان، ولا عندي كيله تاع سكر. كيله تاع سكر بيان سور تجي شويه ناقصه هكا 1 دوا ولا 2 دوا على الكيله تاع اللوز. ابخي السكر نتوما وكيفاش تبغوا. بون 3 كيلات تاع لوز، كيله تاع سكر، هذا ما كان، هذا ما درت. ونلم العقده تاعي بالمزهر. نلم العقده تاعي بالمزهر غير شويه شويه. بيان سور ما تجروش بزاف لاباط تاعكم، يعني ان فوا تتماسك صاي بهذا القوام كيما هكا. هنا نبدا نحل في التشارك تاعي. تحلوا بهذه الطريقه ولا طريقه تاع زمان هكا بتشكلوها يعني مثلث. ابخي كل وحده وكيفاش تحس روحها اليز. هنا هذه الطريقه تجيني سهله. نقول لكم غير الا درتوا الكاوكاو ما درتوش اللوز، ديروا مع هذاك كيما نقول لك دائما اللي فيه مانيش عارفه علاش. المهم هذاك تاع اللوز، يعني النكهه تاع اللوز. على بالي بلي فهمتوني شا قلت لكم. هذه في حال درتوا الكاوكاو، سينو لو كان ديروا اللوز ما ديروا والو. يعني عمليه جد سهله وما تاخذش منكم الوقت نهائيا. طيبوها على حراره 180 درجه. بيان سور سخنوا الفور تاعنا من قبل. وفوالا التشارك تاعنا راه يطيب. عطوه هكا 10 دقائق 12 دقيقه ماكسيموم. هنا بعد ما شكلت التشارك تاعي نجيب حبه بيض ولا حبات بيض ولا غير بيض اللي كان متوفر عندكم، ونبدا ندير في هذه العمليه باش نزوقه بهذا اللوز ايفيلي ولا لوز نورمال مطحون. المهم ما يكونش مقلي ولا باسكو غادي يدخل للفور وغادي يتحمر مع الكاطو تاعنا. فوالا لا فيديو تاعنا تاع اليوم ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك ولي كومونتير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.